كل من يثق بتوفيقه وصفي نيته والله الحمد. والله لو اتكلم من لي باكر، لكن اليوم عدالة السماء، اللهم لك الحمد. شكر لكل من ساند نواف الخالدي، شكر هالجماهير، شكر للاعبين. انا محظوظ ان في لاعبين يثقون فيني بهالطريقه. الحمد لله رب العالمين على هالنعمه، الحمد لله على نعمه حب الناس، الحمد لله على اقول على كل من وقف معي والله الحمد. اللهم لك الحمد. دائما تعودت واقولها لك يا مبارك، الحمد لله. انا نواف الخالدي ينهزم خارج الملعب فقط، لكن داخل الملعب بفضل رب العالمين ومن رضا الوالدين انا اهزم داخل.